بحر الورد واحلى مغرمة. عم الشادلي يا باهي، تذكر عم الشادلي من قلت راني نحب نعمل عصافر في سنيتي ونعمل نسيب العصافر الكل ونعمل كيف خويا وخليهم ها وكل شيء بالدليل. انا ديما كي نقولوا نعملوا باذن الله. ها ربي يبارك. هاي يا عم الشادلي الباهي، هاو الفروخ، هاو في خاطر احلى مغرمة واحلى صالحي بالطبيعة. ديما نشكر في روحي والله غالب، خاطرش خدمت على روحي خليني نشكر روحي شوية ما يسالش. ها ربي يبارك، عصافر المقنين، ها ربي يبارك. 9 افريل ولا 10 افريل اليوم je crois 2025. ها المقنين قدامك، ها المقنين يا سيدي، في خاطر احلى مغرمة، في خاطر الناس اللي يحبونا ما شاء الله. ها قدامك فروخ المقنين بالطبيعة en plein air. ها كل شيء بالدليل، ها ما ثماش لا شبكة ولا والو، ها كل شيء بالدليل. ها ديما نحكوا بالدليل. ها ربي يبارك. انا عطونا الفرصة كيما حبينا والحمد لله صورنا كيما حبينا. قداش عصافر يحبوني، منهم ليا يعني presque بيني انا وياهم اقل من 10 متر. سبحان الله، يعني هاو في الطبيعة ايش بيه يحبوني كيما نحبهم والله العظيم. Grand max 10 متر بيني انا وياهم ما شاء الله. فريخات يعملوا كيف. لطفي حمام لنف، هاني قاعد نصور صاحبي لطفي، هاني في خاطرك العصافر هذولا يا لطفي يا غالي. ربي يبارك. راني ناخذ في شوية دواء من عند لطفي، الدواء راهو لازم ناخذ شوية دواء من عند لطفي، راهو شوية فيتامين، شوية دواء في الشتاء، antibiotique، يضمن لك عصفور، لازم تستحق الدواء. خويا لطفي ديما يستحقوك، راك يا patron يا معلم. مازال كان un plongeon نشد منهم واحد، بيني وبينهم شجرة كهو، وبين الشجرة والشجرة normalement 5 6 متر هكا هو. سبحان الله، يعني والله سبحان الله، حب متبادل.